يبقى شبير عزيز إلا شيء واحد، إننا علينا أن نقوم بمسيرة خضراء من شمال المغرب إلى جنوبه ومن شرق المغرب إلى غربه. نحن مواطنين في جندين على بلادنا وجلالة الملك ناصر الله، تعطيناهم رجال وعطيناهم أرض وساهمنا معهم الجزائر والله يهديهم وهم غدارين. البوليساريو انتم اليوم هنا في كازا. شو ماليو؟ شكون اللي لاخويا؟ كنقولوا لهم ان الغابة رجال، الغابة بلد السلم، بها مسالمين كنحبوا السلام. الشعب شو عندك؟ قلت لك اش عندنا شغل؟ احنا شعب مسالم. واش دا انت يا صغيره جيت تشاركك في المسيره؟ علاش؟ باش نشوف ان الصحراء المغربيه عندهم شغل. فوت يا العدو والملك عنده شغل. فوت يا العدو والملك عنده شغل. فوت فوت يا العدو والملك عنده شغل. فوت فوت يا العدو. جينا من مدينة زاكورا محمد مسلان. شنو اللي خلاكم اليوم تجيو من زاكورا حتى لكازا؟ جينا اليوم نلاطو عند الوحده الغربيه ضد الشعبي الصبليوني على إهانة الوطن المغربي. جينا من مدينة مكناس باش نشاركوا الشعب المغربي خطيبة من تاجر الكويرة إن شاء الله هذا مظاهرات ضد العنصرية الإسبانية الجزائرية. تنقول لهم بأنهم راحنا ما نسمعوش والو حبة رمل من الصحراء المغربية، ورحنا شعب متضامن وراء جلالة الملك محمد السادس نصر الله. عاش المغرب. وقت ما تيش البيت المجتمع المدني مختلف شرائحه يقول للعالم جميعا بأن الأخوة الترابية لا نساء فيها، وبأن المغرب من طنجة إلى الكويرة هي كويرة واحد، وسنظل وراءها جلالة الملك. وعاش الملك. عاش الملك. عاش الملك. متحفين على وطننا وما لنا خارجين من الصحراء، الصحراء المغربية. ما نسمعش والو حبة رمل. الحرب المغربية. إيماننا يحطم كل
الغابة يشوفوها.